السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ استفدتوا معنا من les promos ولا مازال؟ البنات اللي مازال ما استفدتوش، اش كتسناو؟ عندنا البنات les soldes واعرين خطيرين خطيرين. كاين les articles اللي فيهم ناقص 50%، les articles اللي فيهم ناقص 40%، كاين les articles اللي فيهم 60 70 80%. تبارك الله ما شاء الله البنات، كاين le choix بين الصيف، demi-saison، البرد، اي حاجة حبيتوها غادي تلقاوها في محلات اليسر شوب. شوفوا البنات هاد l'article شحال كيسطي، واعر انيق بزاف. شوفوهم ما شاء الله. كاينين عاوتاني les ensembles البنات، شوفوا غزالين، داكشي انيق بزاف. les tricots، شوفوا لي هاد التريكو البنات شحال غزال. شوفوا لي على اللوين بعدا كيفاش داير، فن. هاد اللون قليل صراحة فين كتلقاوه في البرد، دائما الوان مغموقه مغموقه. مزيان الا خرجنا شوية من الالوان المغموقه ولبسنا شي حاجة هكا مفتوحه. les ensembles بحال هكا البنات، des twins هكا غزالين جين. كاينه البنات les robes، شوفوا لي هاد la robe، هادي ال coup de cœur، واعره. عرفتي فيها واحد الثوبه البنات كيحمق، راه فيها جوج تلوينات، ال marron وكاين حتى هاد اللون هذا. شوفوا لي على اللوين. les chemises ما شاء الله ما شاء الله، زعما vraiment غادي نتاخذوا des chemises واعرين البنات باثمنه رهيبه. عاوتاني هاد la robe، شوفوا كي دايرة هادي، راه فيها les grandes tailles. هذا البنات حرير، واعرة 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 واعره، وفيها les grandes tailles كي قلت لكم. sinon راه كاينين حتى les ensembles، les twins فحال هكا انيقين البنات. كاين le choix، vraiment كاين le choix. شوفوا هادو عاوتاني، شوفوا لي هاد la robe. تخيلوا هادي البنات واعره، كانت ب 800 درهم، دابا ب 400 درهم البنات. فنه فنه فنه، ما كتبينش la taille وما كتبينش الا عندك زعما الجناب ولا الكريشه نهائيا، بالعكس. شوفوا عاوتاني هاد les chemises، اللوينات كيحمقوا. les ensembles ولا بحال هكا بالبونطالون، شوفوا لي على موديلات البنات، كاين فيهم حتى هما le choix. شوفوا لي هذا حتى هو شحال كيحمق، بقات فيه غير pièce، la taille 38، بصح اللي غتديها. les ensembles classiques، كاين هذا ال style هذا بقات فيه 42. sinon البنات هانتوما شي حاجة بحال هكا سخيخنه. كاين هاد les twins واعرين واعر. كاين هذا البنات 250، شوف هذا ب 250، واعر. هنا مع الاضاءة ما كيبانش مزيان. les burkinis حتى هما البنات اللي كيداتو. les survêts، les survêts يا البنات، كاين هذا الموديل واعر، vraiment خطير. كاين هذا، كاين هذا حتى هو، شوفوا شحال كيحمق هذا، بقات فيه غير قطعه 38. هاد les manteaux البنات واعرين بزاف. بلاتي ندوز شوية هنا مع الاضاءة وبغيت زعما ما نطولش عليكم ال reel. شوف واعر. sinon البنات كاين حتى هادو، هانتوما شوفوا تبارك الله. شوفوا هاد la chemise هادي دابا البنات، نقول لكم الثمن صدمكم، 150 درهم. فن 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 فن. شوفوا على اللوينات. sinon كاينين هادو ب 200 درهم البنات، غزالين سخيخنين. هاد les chemises راه سخيخنين، فهاد اللون فيها الزيتي وفيها حتى هاد الموديل عاوتاني شكل اخر، هاد اللي فيه les plis. هذا بقات فيه pièce وحده، la taille 44. sinon البنات كاين هاد ال noir، noir مع الاضاءة راكم عارفين ما كيبانش. كاين عاوتاني هذا. وعاد البنات نوريكم هادو، بقات فيهم pièce pièce. شوفوا لي هاد l'ensemble البنات شحال غزال رائع، شوف ب les plis. كاين هاي وجده كتقطع ليا story، ما تخافوش. هانتوما les chemises، كاينه هادي عاوتاني بقات فيها 40، واعرين. هادشي كاع الا بغيتو تشوفوه دخلوا ال live البنات، راه كاين كله مقاد. كاين عاوتاني هادي، شوفوا لي هادي شحال كتحمق، واعرة هادي، شوفوا مستيليه وكتلبسها la taille كبيره. sinon راه كاينه هادي، كاين هادي البنات، شوفوا هادي شحال كتحمق، شوف بقات فيها 40 و 42، جوج بياسات. la veste، كاين هاد الموديل هذا بقات فيه pièce وحده، la taille 40، فن تيجي غزال. كاين عاوتاني البنات كي قلت لكم هاد la chemise الفنه، حتى هي بقات فيها pièce، la taille 40. جيو للمحل غتبرعوا، vraiment البنات غادي نتبرعوا مزيان. كاين هادو، شوفوا هادي بقات فيها pièce وحده، واعرة حتى هي، كانت ب 450، donc 225 دابا، ناقص 50% البنات. تبارك الله، استافدوا استافدوا. الناس راه تبارك الله، كي اش غنقول لكم، les commandes يهضروا، انا بلا ما نهضر ياك. كاين البنات ما شاء الله، الناس بغاو يستافدوا من هاد les promos. ما عنديش كيفاش ندوز ليه حيت تبارك الله les commandes. ندير zoom. شوفوا هادو. شوفوا لي هاد les chemises البنات غزالين. هاد ال manche شوفوا كتحمق، بقات فيها 50 و 52، 200 درهم. هادي حتى هي البنات واعره، شوفوا شحال فنه هادي. صراحة les articles كلهم واعرين. نوريكم هذا يا البنات حتى هو شحال غزال. la chemise الدخلانيه، بلاتي، هاد la chemise الدخلانيه ب 200 درهم، وكاين هاد les cardigans ب 200 درهم. هادو كانوا ب 405، 225 درهم. هاد les cardigans كانوا ب 200، كانوا عفوا ب 450 درهم. كاين فيهم هاد اللون وكاين فيهم حتى le vert، كيجي vraiment top top top. هاد les ensembles، هاد les chemises واعرين. والناس اللي مازال ما جاوبناهمش غير يصبروا معنا، هيا وجدان vraiment خدامه في les commandes البنات من هاد الايام كاملة. sinon راه les survêts ولاو بثمن واعر. بشحال كانوا البنات؟ كانوا ب 1200 درهم، دابا ب 720 درهم. غادي نعطيكم بالزربه شنو بقى فيهم. هاد اللون بقات فيه pièce وحده، la taille 38 40. هاد بقات فيها pièce وحده، la taille 42 44. كاين هاد اللون بقات فيه 38 40. هادي la taille 44 46 48. كاينه هادي la taille 38 40 حتى هو، وكاينه هادي حتى هو 38 40. sinon هاد les chemises البنات ال coup de cœur واعرين سخيخنين ديال la marque دوكو واعرين، كانوا كاملين 600 درهم، دابا ب 300 درهم، ناقص 50% البنات، ثمن واعر بزاف. وما ننساش طبعا غادي نوريكم الجلباب. شوفوا لي البنات هاد الجلباب دابا، بلاتي هكا وكاوا. شوفوا هذا توا كان ب 1350 درهم، 1350 درهم البنات باش كان هذا الموديل، دابا ب 750 درهم. فيهم 38 40 و 42. كاين هاد العباية عاوتاني، جلباب عباية حتى هما فنين. هادو البنات راه كيتلبسوا على طول السنه. les ensembles، شوفوا ليا هذا حتى هو شحال كيحمق، واعر، ال style ديالو زوين. هذا البنات كان 850، دابا 510 دراهم، 3 pièces. شوف كاين le choix، سكرينيو الموديل اللي بغيتو، سولوا على la taille ديالكم. شوفوا نوريكم واحد هذا ال manteau كان ب 750، دابا بشحال؟ 375. manteau على قدو قدودو ب 375 درهم البنات. غادي نخفف معكم في هاد les ensembles. بقات pièce وحده la taille 46 في هادي، pièce وحده la taille 44 في هادي، كلهم ناقص 40%. شوفوا هادي pièce وحده 42، هادو عاوتاني 38، هادي 38 فنه. كاينه هادي، هذا البنات كيجي واعر، هذا كيجي غزال في اللبسه ديالو. بقات فيه la taille 48، حتى هادي 48، donc بقات فيه 48 50. حتى هذا كيجي زوين بزاف في اللبسه ديالو. فيه البونطالون البنات large. وجدان عافاك شدي ليا هذا نوريوه. غنوريكم البنات البونطالون، شوفوا كيفاش داير غزال. هذا l'ensemble كامل 3 pièces ب 450 درهم. donc مرحبا بكم البنات، دوزوا les commandes ديالكم في النوامر اللي غادي نحط لكم ان شاء الله. السلام عليكم.